السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشارك معكم الغريبة ديال السميده بالكوك، حلوة الكوك بالسميده. دابا غادي ان شاء الله نبدا. غادي ندير الزيت، المقادير غادي تلقاوهم على الشاشة وغادي تلقاوهم ان شاء الله، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. غادي نخلطهم مزيان. بسم الله، توكلنا على الله. نخلط هادو بيديا. دابا غادي ندير القشرة ديال البرتقال مطحونه، هادي بودره ديال crème pâtissière، ال confiture، غادي ندير ملحة. غادي نبدا تنخلط. غادي نبدا ندير الكوكو، غادي ندير السميده مع الخميره، خلطتها مع السميده. غنبقى كنخلط كنجمعها ان شاء الله باذن الله معكا مزيان، ونخليها 10 دقائق، نخليها ترتاح، من بعد نبقى نقاد فيها ان شاء الله. دابا ها هي ساليتها، غنخليها واحد 10 دقائق. دابا ها هي دازت عليها 10 ديال الدقائق. غادي ان شاء الله نبدا ندير في الكويرات، نشوف القياس نقول لكم. هذه درت فيها 34 غرام. نعاود ندير واحدة اخرى. يا ça va ما كتلصقش. نديرها في سكر glacé ونحطها هكايا. غادي نبعدهم باش ما يلصقوش ليا. غادي ندير لهم، غادي نضغط عليها شوية بصبعي، شوية هكا. غادي نبقى هكا تنسالي ان شاء الله باذن الله. دابا حتى تنكورهم ونحيد يديا من العجينة، عاد كندير لهم سكر glacé باش ما نبقاش نعمر يديا بالسكر glacé وبالعجينه وداكشي. هكا خدمة نقية هكا حتى نسالي ان شاء الله باذن الله. شعلت الفران على 180 درجه، وغادي نشعلو عليهم من الفوق يتفرقعوا من الفوق، عاد ننزلهم لتحت ان شاء الله، ومن بعد نقدمهم لكم. ودابا ها هي خرجتها من الفران، باقا سخونة، ومن بعد غادي نقدمها لكم ان شاء الله باذن الله. طيبة تبرد وغنقدمها لكم. ودابا ها الشكل النهائي ديال الغريبة بالكوكو، السميده، غريبة السميده بالكوكو. ما شاء الله كتجي روعه روعه ما شاء الله بهاد المقادير اللي درت، ما شاء الله رائعة. نقسم لكم هذه تشوفوها، هي ما شاء الله طرية طرية ما شاء الله، معلكه ما شاء الله، معلكه معلكه، كتجي غزاله ما شاء الله. ها هي الغريبة ديال السميده بالكوكو. تنقدمها لكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. الى وصفه قادمة باذن الله.